الشهداء وربي يرحم الشهداء ويحفظ الرجال اللي بقاو. وماذا بينا الثورة ما يخلوهاش تروح، تبقى ديما الثورة. وربي يحفظ الرجال وربي يهنينا ويهني جميع الجزائريين، وخاصة الشهداء، ربي يرحمهم وبارك الله فيكم.